Salut mes amis, les élèves de la troisième année collégiale internationale, et merci de me rejoindre dans cette vidéo dans laquelle on va commencer, Inch'Allah, à vous expliquer les leçons de la première semestre, l'unité 5, les fonctions de nutrition. D'accord? Donc, avant de commencer à expliquer, nous avons déjà partagé avec vous une vidéo اللي هضرنا فيها على لي لوسون اللي غادي تقرا هاد العام. دونك غنحط لكم لو لين ديال هاد لا فيديو او ديسو في لا ديسكريبسيون. دونك ما تنساوش تفرجوا في هاد لا فيديو دونك باش تعرفوا الدروس اللي غتقراو هاد العام ان شاء الله. الحاجه لا بلوز امبورطونط ان الدروس اللي غتقرا هاد العام كتقراهم على لو كور ديالك، على الجسم ديالك. دونك هادشي يخليك انك تحمس باش تعرف اش كيوقع في لو كور ديالك، وهنا ملي كتحمس كتركز، وملي كتركز كتجيب نقاط جد عاليه وكتفهم الدروس. دونك هنا في لاشين اس في تي بي، دونك الهدف ديالنا هو نفهموك الدروس بطريقه اللي هي سهله ومفهومه وبسيطه جدا. دونك افون دو كومونسي سيل فو بلاي ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه جديده لحناها كونسيرنون لي لوسون ديالكم. داكور؟ Et n'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis pour que tout le monde, Inch'Allah, avoir à comprendre les leçons اللي عندكم. وما تنساوش تحطوا لنا لايك باش تدعمونا باش نزيدو نبارطاجيو معكم les vidéos Inch'Allah. Donc, on commence l'explication de la première leçon. Donc, بالنسبة للدرس الأول عندكم l'éducation nutritionnelle اللي هي التربية الغذائية. دونك التربيه الغذائيه يعني في هاد لوسون غتعرف شكون هي الحوايج المهمين لي كومبوزون دي زاليمون اكسيتيرا، كيفاش انك تبروتيجي لو كور ديالك من الامراض اللي كتعلق بالتغذيه اكسيتيرا. اول حاجه pour satisfaire ses besoins alimentaires l'homme doit manger plusieurs fois par jour. دونك حنا باش نلبيو الحاجيات ديال لو كور ديالنا سي تو سامبلومون خصنا ناكلو بزاف د المرات في لا جورني، باسكو كما كتشوفوا دابا اننا حنا عندنا النظام الغذائي عندنا في الماروك تناكلوا باغ اكزومبل 3 المرات ولا 4 فوا في لا جورني. علاش؟ باش نعطي الجسم ديالي لي بوزوان ديالو اللي كيحتاج باش حتى هو يخدم معايا طوط لا جورني ويصبر معايا. داكور؟ تري بيان. بوي هاد لاليمونطاسيون اللي خاص هاد لوم ياكلها خاصها تكون ديفيرسيفيي اي ايكيليبري، خاصها تكون متنوعه، ماشي تياكل غير واحد النوع، نو خاصها تكون متنوعه ايكيليبري، تكون متوازنه. اي à l'exception de l'eau, tous les aliments que l'homme consomme sont d'origine animale ou végétale. دونك الاغذيه اللي تاكل هاد لوم الانسان اما كتجي من اصل حيواني ولا من اصل نباتي. قرينا بلي لو ريجيم اليمونتير شي لوم سي ان ريجيم اللي هو اومنيفور، نظام غذائي قارت. نظام غذائي قارت يعني كيتغذى على اغذيه حيوانيه واغذيه نباتيه. بالنسبه للو مع لي سيل مينيرو هي ما كتصنفش ما بين الاغذيه النباتيه والاغذيه الحيوانيه. دونك لي كيستيون اللي غنجاوبوا عليهم في هاد لا لوسون تو سامبلومون غادي نشوفوا لي كومبوزون دي زاليمون كي نو كونسومون، غنشوفوا المكونات ديال الاغذيه اللي كناكلو. بوي كومون بوتون ميز اون ايفيدونس سي كومبوزون، غنشوفوا كيفاش كنكشفوا على المكونات اللي كاينين في كل غذاء. اي فينالمون غنشوفوا لو رول ديال لي زاليمون كونسومي، غنشوفوا دور فاش كتنفعنا هاد الاغذيه اللي تناكلو. داكور؟ تري بيان. Donc, premièrement, on va commencer par mise en évidence de la composition des aliments. كيف نكشف ولا الكشف عن مكونات الأغذية. دونك هنا باش ما غاديش ناخذوا كل غذاء نديروا ليه تجارب، نو غادي ناخذوا غير باغ اكزومبل لو بان مع لو لي. داكور؟ حيت هما اللي كنستعملوا بزاف غادي نشوفوا مناش كيتكونوا. دونك تو سامبلومون اننا باش نعرفوا هاد الاغذيه مناش كيتكونوا خصنا نديروا دي زيكسبيريونس. دونك خصنا نديروا دي مانيبيولاسيون، مناولات. داكور؟ دونك هنا دابخي هذا لو باراغراف غادي نقراوه ونشوفوا واش كنستعملوا. عندنا لو طابلو سي دوسو représente les manipulations qui permettent de mettre en évidence les compositions minérales et organiques de l'aliment, cela par l'utilisation de techniques et de réactifs ou des indicateurs colorés spécifiques. Tout simplement من هذا لو باراغراف à votre avis مناش كيتكونوا لي زاليمون اللي تناكلوا؟ مناش كيتكونوا؟
دونك انطلاقا من هذا الباراغراف اشنو قال لي mettre en évidence les compositions minérales et organiques. دونك اي غذاء كيما بغا يكون اللي كناكلو كيتكون من جوج ديال المكونات، لي كومبوزيسيون مينيرال المكونات المعدنيه، لي كومبوزيسيون اورغانيك المكونات اللي هي عضويه. دونك سي اون فو ميز اون ايفيدونس ليتم الكشف كل غذاء، خدينا مثلا لو بان بغينا نشوفو مناش كيتكون، اش كنستعملو سولا par l'utilisation de techniques كنستعملو بعض التقنيات et des réactifs اللي هما لي زانديكاتور كولوري. دونك هنا نشوفو لي رياكتيف بزاف. دونك شنو اول حاجه خصنا نعرفها ان اي اليمون كيما بغا يكون كيتكون من جوج ديال المكونات، لي كومبوزيسيون مينيرال اي لي كومبوزيسيون اورغانيك. باش نكشفو عن هاد لي كومبوزيسيون كنستعملو لي تكنيك مع لي رياكتيف. شكون هما لي رياكتيف؟ الكواشف. دونك كنكشفو الكواشف. دونك لي رياكتيف شكون هو التعريف ديالهم؟ ساهل، الا قال لك عطيني التعريف ديالهم غتقول ليه سو سون دو كوا، سو سون دي برودوي شيميك. كنستعملوا واحد المواد كيميائيه. شنو الهدف ديالها؟ الهدف ديالها هو الكشف ميز اون ايفيدونس لا كومبوزيسيون دي زاليمون. داكور. دونك هذه الحاجه الاولى خصك تعرف ان باش نكشفوا على لي كومبوزيسيون اللي كتكون في اي غذاء كنستعملوا لي رياكتيف. داكور. شكون هما لي رياكتيف؟ هما دي برودوي شيميك sert à mise en évidence la composition des aliments. Très bien. لو طابلو عندنا هنا دونك عندنا لي كومبوزو اسونسييل اللي تلقاو في اي غذاء. يقدر نلقاو فيه لو، يقدر نلقاو فيه لي سيل مينيرو. من بين لي سيل مينيرو اللي عندنا لي سيل دو كلورور ولي سيل دو كالسيوم. يقدر نلقاو فيه لي غلوسيد السكريات. ناخذ جوج المثال ديال السكريات، عندنا الجلوكوز مع الاميدون. يقدر نلقاو فيه لي ليبيد ولا لي بروتين. داكور. دونك الا خدينا الحليب وبغينا نعرفوا واش كيتكون من الماء، اش غنديروا؟ غنديروا لا طومبيراتور، غنديروه فوق من الحراره. اش غيعطينا؟ غيعطينا لي غوتليت دو. الا عطانا قطرات من الماء كتكون في داك لو توب اي سي كنعرفوا بلي الحليب فيه ماذا؟ فيه الماء. داكور. دونك الا بغيت نكشف على اي غذاء واش فيه لو كندير ليه لا طومبيراتور الشوفاج كنسخنو. الا عطاني لا فابور دو دخل الماء مع لي غوتليك قطرات صغيره كتلصق في داك لوتوب كنعرف بلي داك لاليمون كيتكون من لو. داكور. ها بيان. بوي بغينا نشوفوا واش داك الحليب فيه لي سيل مينيرو. اش غنديروا؟ غناخذوا اولا لي سيل دو كلورور. اش غنزيدوا للحليب؟ غناخذوا واحد لوتوب بايسي، واحد الانبوب بالاختبار، غنديروا فيه شويه ديال لو لي ونزيدوا ليه نيترات دارجون. دونك ملي غنزيدوا ليه نيترات دارجون إلا عطانا بريسيبيتي بلون كي نواغيسي على لوميير، إلا عطانا واحد اللون أبيض، واحد الراسيب أبيض يعني كترسب لتحت، واحد بحال ديك الحليب اللي تيكون الحليب تنشربوا الحليب وتنخليوه يبرد تتكون واحد الغشاء الفوق منه. دونك بحال ديك الغشاء إلا لقيناه في التحت كيترسب لتحت، وإلا درناه في لا لوميير تيولي كحل، تنعرفوا بلي هذاك لاليمون فيه سيل دو كلورور. داكور. Pour mise en évidence des sels de chlorure تنزيدو نيترات دارجون، نترات الفضة. إلا عطانا دايما هادي كنعرفو بلي داك لاليمون فيه لي سيل دو كلورور تو سامبلومون. نمشيو دابا لي سيل دو كالسيوم. بغيت نعرف انا لو بان واش فيه لي سيل دو كالسيوم. اش كندير داك لو بان؟ كنزيد ليه اوكسالات دامونيوم. إلا عطانا ان بريسيبيتي بلون كي نواغيس با على لوميير، يعني إلا عطانا هاد المرة واحد الراسب ابيض ولكن الا درتو في الشمس ما كيكحلش، كنعرف بلي لو بان فيه اوكسالات دامونيوم. ضروري تفهم هاد الشيء وتحفظو ضروري. بوي نمشيو للحليب وبغينا نعرف واش فيه الجلوكوز. الجلوكوز هو نوع من انواع السكريات. اش كنزيدو ليه؟ كنهزو لو توب بايسي كنديرو فيه شويه ديال الحليب بو اون اجوت لي كور دو فيهلينغ. ملي تنجوتيو هاد لي كور دو فيهلينغ وكنسخنو داك لو توب خاصو يعطينا بريسيبيتي روج بريك، خاصو يعطينا واحد الراسب احمر اجوري. راسب احمر يعني واحد حاجه حمراء كترصف لتحت. دونك كنعرف بلي داك الحليب فيه جلوكوز. خديت لو بان ولا خديت اي حاجه بغيت ناخذها بغيت نشوف واش فيه الجلوكوز، اش كنزيد لداك لاليمون؟ كنزيد ليه لي كور دو فيهلينغ. الا عطاني لو بريسيبيتي روج كنعرف بلي داك لاليمون كيتكون من الجلوكوز تو سامبلومون. Puis on passe à l'amidon.
on veut mise en évidence est-ce qu'il y a l'amidon dans le lait ou là dans le pain. اش كنزيدو داك le pain on ajoute l'eau iodée. D'accord. إلا عطانا une coloration bleu violacée عطانا واحد اللون ازرق بنفسجي كنعرفوا باللي لو بان فيه لاميدون. ما عطاناش هاد لا كولور لو بان ما فيهش لاميدون. داكور. تري بيان. بو اون باس على لي ليبيد بغينا نشوفوا كل غذاء واش فيه دهنيات اش كنزيدو اش كنديرو هنا فروتي لاليمون سور ان بابي بلون. بحال مثلا انت كتاكل مثلا الملوي ولا شي حاجه فيها زيت شنو ملي كتحطها في واحد الورقه بيضاء كيلقى واحد البقع ديال الزيت. دونك هذا هي فروتي كان واحد لاليمون وكنحكو مع واحد الورقه بيضاء اش خصو يعطيني خصو يعطينا دي طاش ترانسكلوسيد. دونك خصو يعطينا واحد البقع هي تتكون شفافه مع الشمس كتبان لي. دونك هذيك ملي تناخذ الخبز وكنحطو في تندير له فروتمون تنحكو مع اون بابي بلون الا عطاني هاد اون طاش كنعرف بلي هذاك الخبز فيه لي ليبيد. داكور. تري بيان. بو فينالمون لي بروتيين اش كنديرو لاسيد نيتريك كناخدو الحليب كنزيدو ليه لاسيد نيتريك اش خصو يعطينا كولوراسيون جون. الا عطانا لا كولوراسيون جون كنعرفو بلي لو لي فيه لي بروتيين. ولا كنسخنوه كنديرو الشوفاج. دونك كيعطينا لا كواغولاسيون التخثر بحال كتجمع تخثر الدم بحال كيتجمع داك الحليب. دونك كنسخنوه كيتجمع كنعرفوا بلي الحليب فيه لي بروتين. دونك tout simplement pour mettre en évidence les compositions d'un aliment كنستعملوا لي رياكتيف ولا certains techniques. شكون هما لي رياكتيف؟ هما هادو. كل رياكتيف شكون هو لو رياكتيف؟ سي ان برودوي شيميك. شنو هو الهدف ديالو؟ mise en évidence certains aliments simples. دونك الا خديت انا مثلا اي غذاء بغيت نشوف واش فيه الجلوكوز كنزيد ليه لي كور دو فيهلينغ. الا عطاني بريسيبيتي روج كنعرف بلي داك الغذاء فيه ماذا؟ فيه لو جلوكوز. خديت مثلا الزيت بغيت نعرف واش فيها لو اش غندير الزيت غنسخنها لا طومبيراتور. الا لقيت في داك البلاصه فاش سخنتها قطرات من الماء كنعرف بلي راه الزيت فيها الماء. داكور. سي ان اكزومبل. دونك هاد الجدول خصك تحفظو. ها هما لي زاليمون اللي بغينا نعرف نكشفوا عليهم. باش نكشفوا عليهم كنستعملوا هاد لي رياكتيف. الا عطاونا هاد النتائج كنعرف بلي هذاك لاليمون كيتكونوا من هاد الشيء. داكور. تو سامبلومون. تري بيان. دابا غنستعملوا هاد لو طابلو pour interpréter les résultats et donner les conclusions appropriées aux manipulations suivantes. دونك غنستعملوا داك لو طابلو اللي شرحنا قبيلات باش نعرفوا واش الحليب مع لو لي مع لو بان كيتكونوا من دوك الاغذيه. دونك هنا عندنا لو بان التجربه ديال لو بان وهنا عندنا التجربه ديال لو لي. داكور. تري بيان. دونك اشنو درنا؟ اون برون لو بان كنحطو في ان توب باي سي وكنزيدو ليه ماذا؟ الشوفاج كنسخنوه. نفس الشيء الحليب كنحطو الحليب هنا وكنسخنوه. اش كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا دي غوتليت دو واحد القطرات من الماء وكنلاحظوا لا فابور دو. دونك اشنو لاحظنا في الريزولتا ملي سخنا لو توب باي سي اللي فيه الخبز لاحظنا بلي لا فورماسيون دو لا فابور اي دي غوتليت دو فين في لو توب باي سي. اش يمكن نستنتج بلي لو بان كونتيان دو لو. كنعرف بلي لو بان فيه الماء. علاش؟ لحقاش عطاني هادشي ملي درت ليه الشوفاج. هذه هي لا تكنيك. درت ليه الشوفاج ها شنو لاحظت؟ دونك ها شنو فيه تو سامبلوم. الحليب ايضا شنو درنا لو ليه هنا ودرنا ليه الشوفاج. شنو لاحظنا؟ ريزولتا لا فورماسيون دو لا فابور اي دو غوتليت دو. دونك الكونكلوزيون اللي ممكن تستخرج ان لو لي كونتيان دو لو فيه الماء. بي اون باس نيترات دارجون. داكور. نيترات دارجون خديت. لاش كنستعمل نيترات دارجون؟ باش نشوف واش فيه لي سيل دو كلورور. دونك اش كندير؟ كنحطو شويه ديال لو فيلترا ديال لو بان شويه ديال الخبز هنا وكنزيدو ليه لو نيترات دارجون. اش كيعطينا؟ بريسيبيتي بلون كي نواغيسي دو لا لوميير. كتعطينا واحد الحاجه تترسب لتحت والا درتها في الشمس كتولي كحله. دونك
واش عطاني نفس النتيجه ديال نيترات دارجون؟ وي. دونك فورماسيون دو بريسيتيبولون، دونك اش يمكن نستنتج باللي لو بان كونتيان دي سيل دو كلورور. الحليب ايضا اش غندير؟ لو لي بغيت نشوف واش فيه سيل دو كلورور، اش غنزيد ليه؟ غنزيد ليه نيترات دارجون، غنزيد ليه نيترات دارجون. الا عطاني هاد النتيجه يعني راه فيه، ما عطانيش هاد النتيجه يعني ما فيهش. دونك اون برون لو لي بو اون اجوت نيترات دارجون، اش كنلاحظوا؟ عطاني نفس النتيجه précipité blanc qui noircissait à la lumière. Ça veut dire que le lait contient des sels de chlorure. Ah bien. Puis on passe à l'oxalate d'amonium. Alors, quand on l'oxalate d'amonium, c'est un réactif qui sert à mise en évidence quoi? Les sels de calcium. باش نشوفوا واش الحليب مع لو بان فيهم لو سيل دو كالسيوم. اش كنزيدوا؟ كناخذوا الحليب ولا لو بان كنزيدوا له l'oxalate d'amonium. خاصو يعطينا بريسيبيتي بلون، خاصو يعطينا بريسيبيتي بلون. واش عطانا بريسيبيتي بلون؟ وي. دونك فورماسيون دو بريسيبيتي بلون كي نواريسي با على لوميير. دونك اش يمكن نستنتج؟ بان لو بان كونتيان دي سيل دو كالسيوم، لحقاش ملي زدت ليه l'oxalate d'amonium عطاني بريسيبيتي بلون. لا ميم شوز بور لو لي، خديت لو لي وزدت ليه l'oxalate d'amonium وعطاني بريسيبيتي بلون. Ça veut dire que le lait contient des sels de calcium. Ok. Puis on passe à les corps de feeling. علاش كنزيدو le cœur de feeling باش نشوفوا واش فيه الجليكوز، واش فيه الجليكوز. كناخذوا لو بان مع لو لي، باش كنزيدو لهم لو كور دو فيلينغ، وكنعرفوا والا عطانا بريسيبيتي روج بريك، دونك عطانا واحد الحاجه حمراء في التحت كنديروا الشوفاج. علاش كنحصلوا فورماسيون دو بريسيبيتي روج بريك؟ Ça veut dire que le pain contient du glucose. هنا la même chose, précipité rouge brique. خدينا le lait, زدنا ليه le cœur de feeling, عطانا rouge brique. يعني بلي le pain fait, ça veut dire le lait, pardon, fait le glucose. D'accord? كون ما لقيناش précipité rouge brique, ما غاديش نقولوا بلي le lait فيه الجلوكوز. D'accord? Donc الجدول اللي عطيتك في الاول راه خصك تعرف كل غذاء ان باش نكشفوا عليه كنزيدوا ليه لي رياكتيف. باش نكشفوا الاغذيه مناش كتكون الاغذيه البسيطه كنزيدوا لي رياكتيف. خصو يعطينا النتيجه، الا ما عطاناش النتيجه اللي درنا في الجدول يعني راه ما فيهش داك لاليمون اسونسيال اللي كنقلبوا عليه. داكور. بون باس الو يودي. علاش كنستعملوا لو يودي؟ باش نشوفوا واش فيه لاميدون. كناخذوا لو بان واحد قطعه خبز كنزيدوا لها لو يودي. اش كنلاحظوا؟ عطاتنا اون كولور اللي هي بلو فيولاسي. دونك ملي لقينا اون كولور ولا اون طاش بلو فيولاسي كنعرفوا بلي لو بان كونتيان دو لاميدون. غناخذوا الحليب غنزيدوا ليه لو يودي، ما غاديش يعطينا بلو فيولاسي. دونك اش غنقولوا؟ لو لي نو كونتيان با لاميدون لحقاش ما عطاناش بلو فيولاسي. داكور. بوي نمشيو للحليب ونزيدوا له لاسيد نيتريك. اسيد نيتريك. علاش كنزيدوا لاسيد نيتريك؟ باش نعرفوا واش لو بان فيه ماذا؟ واش لو بان فيه لي بروتيين. اشنو عطانا هنا؟ كولوراسيون جون، دونك tache jaune. Donc c'est vrai, la formation d'une tache jaune, donc le pain contient des protéines. Le pain contient des protéines. Eh bien, déduction. Donc, les expériences باش نديرو la mise en évidence les compositions اللي هما كاينين في le pain مع le lait. اشنو لاحظنا؟ En analysant les compositions de pain et de lait, nous concluons qu'ils sont composés d'un groupe de quoi? ملي جبنا لو بان ودرنا ليه الكشف ديال بعض المكونات اللي فيه، شنو لقينا فيه؟ بزاف ديال المكونات. دونك دوك المكونات اللي لقينا فيه كيتسموا اليمون سامبل. داك لو مع لي بروتيين مع لي ليبيد مع لي غلوسيد مع الجلوكوز كلهم هادو كيتسموا اليمون سامبل. داكور. لي اليمون تيل كو لو بان لو لي les légumes, les fruits et les viandes sont des aliments composés. علاش composés? Car ils contiennent des aliments simples. ملي تناخدو واحد الغذاء بحال التفاح مثلا، الى التفاح درنا ليه لا ميزون ايفيدونس لي كومبوزيسيون اللي فيه غنلقاو فيه كيتكون من التفاحه فيها بزاف دي زاليمون. دونك كل واحد من ديك لاليمون كتسموا اليمون سامبل.
ملي تيتجمعوا لي زاليمون سامبل كيعطيونا اليمون كومبوزي. دونك لو بان سي ان اليمون كومبوزي. مناش كيتكون لو بان؟ كيتكون من لو، من لي بروتيين، من لي غلوسيد. دونك هاد لي ليبيد مع لي غلوسيد مع هذا كيتسموا لي زاليمون سامبل. داكور؟ بيان. اوبسيرفاسيون، خصنا نعرفوا بان لو لي سي ان اليمون كومبوزي كومبلي. علاش كومبلي؟ car il contient tous les éléments simples en quantité suffisante équilibrée. دونك الحليب هو الغذاء الوحيد اللي هو كامل. يعني ملي تنشوفوا فيه لي كومبوزون مناش كيتكون كنلقاو فيه tous les éléments simples. d'accord؟ tous les éléments simples. mais le pain تا هو سي ان اليمون كومبوزي. علاش؟ لحقاش كيتكون بزاف لي زاليمون سامبل، ولكن سي ان اليمون انكومبلي. علاش؟ لحقاش ما فيهش تو لي زاليمون سامبل. شكون اللي ناقصو لي ليبيد. الحليب تلقاو فيه جميع الاغذيه البسيطه، تسمى ان اليمون كومبوزي كومبلي، غذاء مركب كامل. ولكن لو بان تا هو سي ان اليمون كومبوزي ولكن غير كامل. علاش؟ لحقاش ما فيهش تو لي زاليمون شكون اللي ناقصو لي ليبيد. وني داكور؟ très bien. Donc conclusion, les aliments consommés, pain, viande, lait, légumes, sont appelés aliments composés, car ils sont constitués d'un mélange qui est d'aliments simples. Aliment composé, c'est un aliment qui contient deux aliments simples au plus. Donc, il a تعرف ديال الاليمون كومبوزي تقول ليه واحد الغذاء اللي كيتكون من جوج لي زاليمون سامبل اللي فوق. خدينا الماء مع لي بروتيين جمعناهم كيعطيونا ان اليمون كومبوزي. الماء بوحدو اليمون سامبل، بروتيين بوحدو اليمون سامبل. دونك ملي كيتجمعوا جوج الفوق كيعطيونا اليمون كومبوزي. اليمون سامبل هو يقدر يكون اليمون مينيرال ولا يقدر يكون اليمون اورغانيك. اليمون سامبل يقدر يكون اليمون مينيرال بحال لو اي لي سيل مينيرال، ويقدر يكون اورغانيك بحال الفيتامين غلوسيد ليبيد بروتين. دونك ملي كيتجمعوا هاد دي زاليمون كيعطيونا اليمون كومبوزي. دونك لا كومبوزيسيون ديالهم كتعطينا ان اليمون كومبوزي. اوني داكور؟ بوي لا ديفيرسيتي اي لو رول دي زاليمون، تنوع ودور الاغذيه. دونك هاد الحاجه الثانيه اللي غادي نشوفوها في هاد لا فيديو. دونك اكزرسيس انتيغري، vous avez هاد le document. donc attendez l'exercice. C'était les groupes d'éléments qualifiés de constructeurs et justifiez votre réponse. اعطيني الاغذيه اللي كنصنفوها من الاغذيه constructeur واعطينا la justification. Puis la même chose, c'était les groupes d'éléments qualifiés d'énergétiques. يعني اعطينا الاغذيه énergétique et justifiez votre réponse. Les fruits et les légumes sont qualifiés d'aliments protecteurs. Expliquez pourquoi. Les légumes, الخضر مع الفواكه كيتصنفوا من الأغذية البروتيكتور. شرح لي علاش. دونك d'après هذا لو دوكومون اش كنلاحظوا باللي لي زاليمون كونستركتور الحاجه لا بلو امبورطون عندنا في العلوم الحياه والارض اني كنعتمد على لوبسيرفاسيون مزيان، خصني نبقى نلاحظ مزيان. دونك عندي هنا لي زاليمون كونستركتور اللي فيهم لا فياند، لي زوف، بواسون، aliments riches en protéines d'origine animale. Donc عندنا هنا les fromages etc. كلهم هادو كيتسموا des aliments constructeurs. أغذية بانية. Puis les aliments protecteurs واقية. عندنا هنا les légumes, les fruits riches en fibres et en vitamines. هادو كيتسموا هاد 5 groupe 5 كيتسمى aliments اللي هو protecteurs. ثم عندنا le groupe 3 مع 4 كلهم تيتسموا des éléments énergétiques. علاش؟ parce que riche en énergie. كاين هنا beurre, huile, crème, riz, sucre, confiture, etc. Donc le groupe 1 مع 2 éléments constructeurs. Groupe 3 مع 4 éléments énergétiques. Groupe 5 éléments protecteurs. Donc قال لك عطيني لي جروب غتقول لي les éléments constructeurs هما groupe 1 et 2. Les éléments énergétiques groupe 3 et 4. Les éléments groupe 5 c'est un élément اللي هو des éléments protecteurs tout simplement. Donc la réponse, les éléments de groupe 1 et 2 sont d'éléments constructeurs. Pourquoi? Parce qu'ils sont riches en protéines d'origine animale et calcium.
فيهم البروتينات اللي هي حيوانيه مع الكالسيوم، وكلهم هادو سو سون دي زاليمون كونستركتور بانيه كتبني الجسم ديالنا. Puis on a les aliments énergétiques sont ceux de groupe 3 et 4 parce qu'ils sont riches en glucides ou en lipides. اي حاجه كتلقى فيها السكريات والدهنيات كتسمى اغذيه طاقيه aliments énergétiques. Et finalement le groupe 5 ce sont des éléments protecteurs. علاش؟ parce qu'ils sont riches en vitamines et en sels minéraux. Donc les vitamines مع les sels minéraux اش كيديروا الدور ديالهم ils protègent le corps ديالنا contre les maladies. Conclusion. عندكم هاد الكلمات غنستعملوها باش نعمروا هاد لو تكست. Aliments, ce sont des aliments qui servent à construire. Construire يعني تبني. فين هي construire؟ هنا هي constructeur. دونك بحال هكا تنجاوب سهله. دونك aliments constructeurs شنو هو الهدف ديالها؟ construire et développer le corps. كتبني وكتطور من الجسم ديالنا. شكون هما الاغذيه؟ هما لي بروتيد et les sels minéraux. Calcium. Puis هنا aliments qui fournissent au corps de l'énergie. كتعطي لنا énergie. شكون هي؟ Ce sont des aliments énergétiques bien sûr. Donc بحالاش؟ بحال لي glucides et les lipides. Donc باش تكون عندي انا الطاقه خصني ناكل الاغذيه اللي كتعطينا l'énergie, les glucides مع les lipides. Et finalement les aliments protecteurs هما اللي كتحمينا. Aliments qui protègent le corps contre les maladies. Donc اشنو عندنا les vitamines et les sels minéraux. D'accord? Donc هادو هما la première partie ديال هاد la leçon. C'est simplement il est facile. خصني نعرف هاد la première partie. خصني نعرف بانه pour mise en évidence les compositions de l'aliment كنستعمل les réactifs. شكون هما les réactifs؟ هما des produits chimiques servent à mise en évidence quoi composition simple des aliments. خصنا نعرف ان الاليمون كنصنفوه لجوج. كاين اليمون كومبوزي وكاين اليمون سامبل. اليمون كومبوزي كيتكون من بلوزيور اليمون سامبل دو الفوق. اليمون سامبل اللي هو اما اليمون مينيرال لو لي سيل مينيرو ولا اليمون اورغانيك لي بروتيين لي ليبيد اكسيتيرا. خصنا نعرف ان الاغذيه يمكن نصنفها حسب الدور ديالها لو رول ديالها ثلاثه. اليمون كونستركتور كتعطينا construire le corps ديالنا. aliment énergétique هي اللي كتعطي لنا انرجي. aliment protecteur هي اللي كتحمينا من لي مالادي. وخصنا نعرف كل واحد شنو كيدير. d'accord donc je vous remercie pour votre attention. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا la deuxième vidéo concernant les carences alimentaires الفقرات الغذائيه. ce sont des maladies. هنا نعتمدوا على les exercices باش نعرفوا هذا الشيء. donc n'oubliez pas toujours d'abonner à la chaîne SVTP et partager la vidéo avec vos amis. Je vous remercie une autre fois et on se verra dans la vidéo prochaine, Inch'Allah. Au revoir tout le monde.